السلام عليكم. النهارده اول حلقه في الموسم الاول من تحاليل افلام، دي اول مره نعملها على القناه، فان شاء الله تعجبكم. ويلا نبدا. في البدايه كده في فيلم اسمه روكي الغلابه من بطوله دنيا سمير غانم، ودي اول بطوله مطلقه ليها في السينما، وبيشاركها البطوله محمد ممدوح ومحمد ثروت ومحمد رضوان واحمد طلعت، وضيوف الشرف ايمي سمير غانم ومريم الجندي وعبد الرحمن حسن الشهير بشخصيه طباظه في المسلسل الكبير، وقصقص واحمد الفيشاوي. وكايلا رامي رضوان بنت دنيا سمير غانم عملت اول مشهد في الفيلم، واحمد سعد ظهر باغنيه اشرار مع دنيا سمير غانم، والاغنيه محققه 4.5 مليون مشاهده. بالنسبه لمشاهدات بيت الاغاني يعتبر ما حققتش نجاح قوي. وقصه الفيلم باختصار عباره عن واحده اسمها رقيه اللي قايمه بدورها دنيا سمير غانم، وبتلعب ملاكمه وبتشتغل حارسه شخصيه، بس طبعا ما بتشتغلش كتير عشان غريب ان واحده تبقى حارس شخصي لحد ده، غير ان عندها حماس زياده عن اللزوم. فبيتعرض عليها انها تحرس واحد اسمه ثابت بكر، عالم مصري راجع من بره اللي قايم بدوره محمد ممدوح. واحداث الفيلم بتدور بطريقه كوميديه بين رقيه وثابت، وطبعا الفيلم تصنيفه كوميدي لان فكره ان دنيا سمير غانم تحمي محمد ممدوح دي لوحدها تضحك. والفيلم ده من انتاج محمد السبكي وتاليف كريم يوسف واحمد الجندي وندى عزت، واخراج احمد الجندي. وبالنسبه لي احسن ممثل في الفيلم هو محمد ثروت، طريقته الكوميديه شايله الفيلم جامد، لان الفيلم اصلا قصته بسيطه ما فيهاش احداث كتير، ومش مضحك لدرجه صريخ الضحك، بس انت هتبتسم وانت بتتفرج. يعني ممكن ترشحه لكل الاعمار عشان ما فيهوش حاجه مخله، يعني ممكن تشغله وانت قاعد مع عيلتك. ورشحها برضو للناس اللي بتحب الافلام اللايت كوميدي والناس اللي بتحب دنيا سمير غانم عموما. بالنسبه لايرادات الفيلم فهو محقق 59 مليون جنيه في مصر، يعني هو في المركز ال 25 في اعلى افلام حققت ايرادات في تاريخ مصر. انما في بقيه الدول الخليج محقق ارقام جامده. ولعلمك في افلام مصريه نزلت السنه دي محققه ايرادات ضعيفه جدا جوه مصر، وفي السعوديه تلاقيها جايبه ارقام غريبه. والفيلم ده ممكن تكون ما سمعتش عنه اصلا.